ديل. ديل لها معنيين في اللغة التركية، المعنى الأول لسان، المعنى الثاني لغة. أرنك مثال على المعنى الأول لسان. سجاك كهفيي içerken dilim yandı. سجاك كهفيي içerken dilim yandı. احترق لساني أثناء شرب القهوة الساخنة. أرنك مثال على المعنى الثاني لغة. bizim dilimiz en kolay değilmiş. bizim dilimiz en kolay değilmiş. لغتنا هي أسهل لغة. kolay معناها سهل، عكسها زور صعب. kolay زور.